Salam. Donc, غير ساليت la partie 2 قلت غنسجل لكم دابا la partie 3. دونك غنمشيو دابا ديريكتومون ان شاء الله لي ريسك اسيورونس كريدي. هذه لا بارتي الاخرى اللي عندنا. الوغ دونك هنا بالنسبه لي ريسك ديما فاش كتكون عندنا اون اوبيراسيون ديال الكوميرس انترناسيونال كيكونوا بزاف ديال لي ريسك ولا بزاف ديال الاخطار اللي ممكن يتحطوا لينا سوا بارابور الفورنيسور سوا بارابور الكليون. دونك parmi هاد لي ريسك اول ريسك هو لو ريسك كوميرسيال. هاد لو ريسك تو سامبلومون هو متعلق بلا سولفابيليتي دو كليون، يعني واش الكليون غادي يقدر يخلصنا ولا لا في ليشيونس، او لا سويت ا دي ريزون مولتيبل، مثلا اما عنده فايت ولا عنده ما عندوش لي فون سوفيزون، ما عندوش اسي دو ليكيديتي، او لا تو سامبلومون il est insolvable من لو ديبار. ça veut dire ملي كوموندا من عندنا السلعه ما قادرش اصلا انه يخلص هذيك لا كونتيتي لي كوموندا. دونك هاد لو ريسك كوميرسيال il faut l'évaluer. كاع لي ريسك خاصهم من الاول نحاولوا نعرفوا واش كاينين اخطار ممكنه فاش نتعاملوا مع واحد الكليون ميم مع ان فورنيسور ولا لا. الوغ كاين ريسك عاوتاني بوليتيك. ريسك بوليتيك هذا متعلق بالامن السياسي ديال في واحد البلاد ولا في واحد ليسباس جيوغرافيك. وهاد ريسك بوليتيك متعلق مثلا الا كانت عندنا حرب في واحد البلاصه، ولا عندنا مثلا دي بوسيبيتي ديال كو ديتا ولا انقلاب، زعما اجيتاسيون سا فيدير كاين ما كاينش ستابيليتي، يعني كاين شويه ديال لي كونفلي ايتترا. بويكوت هي مثلا الا كان شي بلاد غتعامل ولا غتصيفط واحد السلعه لواحد البلاد اللي ديجا عندها معاها كونفلي، ولا او موان لا بوبولاسيون ديالها ما كتقبلش لي برودوي ديال هذاك لو بيي، كاين بوسيبيتي دو بويكوت. بويكوت هي ملي كنمتنعوا نشريو واحد السلعه، داكور. دونك ما كنبقاوش نبغيو نشريو واحد السلعه، دونك كنديروا عليها بحال الاضراب اون كيلكو سورت، ما كنبقاوش نشريوها، كنمتنعوا عليها. Alors saisie, destruction de la marchandise، بحال مثلا ملي كتصيفط واحد السلعه لواحد ليسباس وكيبداو زعما اندوماجيوها. علاش؟ لان كاين بيناتهم دي طونسيون بوليتيك. الوغ ليكزامبل اللي كان وقع بيناتنا وبين اسبانيا واحد الوقيته، دونك فاش كنا صيفطنا مطيشه اللي بقيتو عاقلين وكانوا شدوها دقدقوها، دونك هذيك هي لا ديستركسيون دو لا مارشانديز. فوالا. الوغ ريسك بانكير دابا lié à la solvabilité de la banque de l'importateur. مثلا هنا la banque ديال l'importateur ملي كتكون insolvable c'est que اصلا le client il est insolvable، يعني ملي الكليون ما عندوش فلوس في الكونت évidemment la banque ديالو حتى هي غتكون insolvable. ولكن دي فوا كيكون aussi à cause de la banque بوحدها، مثلا manque de fonds في la banque، ولا عندها un problème ديال لا فرود، دونك تشفرات، اختلاسات اكسيتيرا كما شرحت لي ستاجير ديال المره اللي فاتت. دونك اختلاسات ملي كيكونوا ايفيدامون لو ريسك بانكير راه تا هو كيمثل ديك الساعه ريسك كبير باش ناخذوا فلوسنا. الوغ كاين اوسي لو ريسك كاتاستروفيك، وهذا ملي كتكون واحد ليسباس اللي غتعامل معاه ديما عندهم لي كاتاستروف ناتوريل، عندهم مثلا لي طومبيت، عندهم لي زينونداسيون ولا الفيضانات، عندهم لي سيزم بزاف. دونك ليكزامبل اللي كنت عطيت هي ليكزامبل ديال الجابون، ديال الاندونيزي، ديال الفلبين، هذاك ليسباس كامل ديال لازي كيكون شويه اجيتي، ميم واحد ليسباس في لي زيتازوني ايتترا. دونك اي بلاد اللي فيها هاد الاخطار كاين بوسيبيليتي ان يكون ريسك تصيفط لينا السلعه، وكاين ريسك اوسي اننا ما ناخذوش لو بايمون ديالنا، لان كلشي كيتبلوكا في هاد لي ريسك اللي كنهضروا عليهم دابا، ريسك بوليتيك، ريسك كاتاستروفيك، تو اي بلوكي حتى زعما البلاد ترجع لها الانفراستركتور ديالها. عاد ديك الساعه كنقدروا نطلقوا لي زوبيراسيون ايكونوميك اي فينانسيير. الوغ نمشيو عاوتاني الريسك بوليتيك كاتاستروفيك اي دو نون ترانسفير اللي كيتسمى بي سي تي. هادي حطيت لكم هاد بي سي تي حيت يقدر يسولك شنو هي بي سي تي باش تعرفوها اشنا هي. الوغ ملي ما كنقدروش ندوزو لو بايمون، كيكون بلوكاج في لو بايمون، كيتسمى ريسك دو نون ترانسفير، يعني ما كيخرجوش الفلوس من لو بي زعما دو ديبار ولا لو بي ايميتور باش يمشي لعند الفورنيسور، دونك كيتبلوكا. وهذا هو اللي كيتسمى ريسك دو نون ترانسفير، اللي كيكون soit à cause de problèmes politiques ou la catastrophique ou la d'autres risques بحال اللي هضرنا عليهم الفوق commercial etc. Alors كاين عاوتاني لو ريسك دو شونج. هاد الريسك دو شونج هي تو سامبلومون ملي كيكون عندنا واحد الفروقات ما بين واحد العمله وواحد العمله. دونك الا ما حددناش لو طو دو شونج من الاول كيكون عندنا دي بوسيبيليتي ان يكونوا خسائر بالنسبه لواحد من لي بارتي، يعني واحد غادي يربح وواحد راه خاسر ا كوز دو ريسك دو شونج. دونك خصنا جينيرالمون ديما نفيريفيي واش العمله اللي غنتعامل زعما واحد البلاد اللي غنتعاملوا معاها واش العمله اللي غنستعملوها واش العمله ديالنا ولا مثلا الاورو ولا الدولار، ولا غنستعملوا
يحولوا العمله ديالهم، حيت الا كان عندنا فرق كبير ما بين العمله ديالهم والعمله ديالنا كاين ريسك كبير اننا نخسروا بزاف. دونك اولا في الكونطرا دو فونت كما كنا قلنا قبل كنديروا لاندكساسيون دو بري اي لو بارطاج دو ريسك في لا بارتي ديال لو بري، باش كوم سا كنعرفوا العمله اللي غادي نخلصوا بها اي اون ميم طون ما كيكونش عندنا واحد الفرق كبير ما بين لا رياليتي يعني الفورنيسور والكليون. نمشيو دابا لو ريسك دو فابريكاسيون. هاد لو ريسك دو فابريكاسيون هو تو سامبلومون ملي ليكسبورتاتور كيصايب واحد السلعه وكيصيفطها لو كليون سور ميزور، يعني سويتا اون كوموند سبيسيفيك، وملي الكليون ما كيخلصوش ما بين الوقت فاش كوموندا هو السلعه وما بين الوقت فاش غيصيفط ليه السلعه، دونك ملي ما كيخلصوش ايفيدامون هذا سي ان ريسك دو فابريكاسيون. دي فوا سي اوسي بارابور السلعه اللي كيصيفطها الفورنيسور للكليون، دونك سا ريبريزونت دي ريسك. مي في اغلبيه الاحيان غتلقاو ان لي ريسك ديما كنهضروا فيهم على ليكسبورتاتور، قليل فاش كنهضروا على لامبورتاتور. فوالا دونك هادو بالنسبه لي ريسك. الوغ قبل ما نكمل غتلقاوني هنا في واحد لابارتي الاخرى هضرت لكم على سيغتان ريسك. علاش؟ لان شي مرات غتقدروا تلقاوهم بهذه الطريقه مختلفين على هادو اللي الفوق. الوغ تقدروا تلقاو مثلا ريسك كوميرسيال اوردينير، غادي راه في اخر بارتي. ريسك كوميرسيال اوردينير هو لو ريسك ان الكليون ما يخلصناش، وسورتو الا كانت عندنا واحد لا دوري يعني قليله، يعني مثلا 3 موا ولا 2 موا ولا 4 موا، دونك هادي سي اون دوري اللي قليله. هذا سي ان ريسك كوميرسيال عادي اوردينير. كاين عاوتاني لو ريسك كوميرسيال اكسترا اوردينير. اكسترا اوردينير ملي كتكون واحد البروجي حنا غنبقاو خدامين مع الكليون فيه او موان واحد 2 زون مثلا، ملي كتكون هكا كيكون لو ريسك تري غران، يعني ما حد المهم في الكوميرس انترناسيونال ما حد لا دوري كطوال ما حدنا كيكون لو ريسك كبر. دونك هنا ما حدنا كنتعاملوا مع الكليون واحد المده طويله كيكون لو ريسك كبر انه ما يخلصناش. الوغ ريسك بي سي تي هي اللي شرحت لكم يلاه دابا. ريسك بانكير حتى هو الريسك اللي قلنا ديال لانسولفابيليتي دو لا بانك دو ليكسبورتاتور. نرجعوا دابا لا بارتي ديالنا سويفونت. فوالا الوغ دابا هضرنا على لي ريسك ايتترا، غنهضروا دابا على كيفاش نقصوا هاد لي ريسك ولا كيفاش نحددوا من هاد لي ريسك. اول حاجه دونك ايفيدامون خاصنا نديرو لا بروسبكسيون، خاصنا نيتوديو لونفيرونمون، خاصنا نيتوديو هادوك لي كليون اللي غادي نتعاملوا معاهم باش ناخذوا فكره على واش ils sont insolvables، واش عندهم une bonne réputation ولا لا. دونك كنديروا واحد ليفالواسيون جلوبال. alors évaluation du marché يعني l'environnement كامل l'espace géographique اللي غادي نتعامل معاه فيه باش نشوفوا الا كانوا شي مشاكل بوتنسيال. ايفالواسيون دو كليون دونك لو كليون خاصنا نعرفوه واش سولفابل، واش عنده واحد السمعه زوينه كما قلنا، ريبوتاسيون ولا ايماج دو مارك، لي بوزوان ديالو، لا كوموند اللي غيقدر يدير، ولا زون جيوغرافيك سي تري امبورطون باش نعرفوا واش تما كاينين دي كونفلي بوليتيك، واش كاينه ان ريسك كاتاستروفيك ايتترا. Alors, évaluation de l'exportateur. Alors, بالنسبة للكليون خاصو يévalue حتى هو l'exportateur, notamment les conditions de vente, مثلا le prix, la quantité, les délais de livraison, les avantages اللي غيعطيني هاد l'exportateur, etc. D'abord, répartition du chiffre d'affaires à l'export sur plusieurs clients. ملي كنعولوا على كليون واحد نبيعوا ليه لي برودوي وكوقع مشكله وصيفطنا ليه السلعه وما بغاش يخلصنا، سا بوزا غراف بروبليم كما قلت لكم اللي يقدر يؤدي حتى لافايت، حيت في ليكسبورطاسيون كيكون نورمالمون دي كو تري زيلفي. دونك الا ما خلصنيش غنبقى اون بان. الوغ ما كنعولش على كليون واحد، كيكون عندي خاصني ندير لا بروسبكسيون دو بليزيور كليون، نتعامل مع بليزيور كليون باش كوم سا الشيفر دافير ما كيبقاش عندي كونسونطري على بيرسون وحده ولا على اونتربريز وحده. الا خسرت مع هذيك لونتربريز دونك صافي يعني الشيفر دافير il va chuter rapidement. Alors, choix du mode de transport le plus sécurisé, aérien ou la routier. Alors, باش نقص لي ريسك évidemment transport حتى هو مهم، حيت غتلاحظوا من بعد ملي غنبداو نهضروا على لي مود دو ترونسبور ان transport maritime très risqué et d'autres modes aussi ils sont très risqués، ولكن هو اكثر لان سورتو في لا مانيبيولاسيون ديال السلعه في الماريتيم ما كيتكيسوش على السلعه، ماشي بحال لايريان ولا الغوتي، دونك بليز او موان حسن. Alors, contracter une assurance transport paiement. يعني باش نحمي راسي في الترونسبور سي اوبليغاتوار تكون عندي اون اسيورونس. alors سوا الفورنيسور سوا الكليون على حسب شنو متفقين في الكونطرا. اي بالنسبه لو بايمون باش نضمن لو بايمون باش نقص عليه لي ريسك خاصني ضروري ندير اون اسيورونس ديال نون بايمون. الا ما خلصنيش الكليون دونك خاصني نحمي راسي. Alors, négociation et insertion de différentes clauses dans le contrat de vente afin d'éviter tout litige. هادي راه هضرنا عليها في لي كلوز في تكنيك جوريديك، غترجعوا لي كلوز في تكنيك جوريديك غتلقاني شارحه هادو كاملين.
دونك ملي كنكونوا كنناقشوا لو كونطرا خاصنا ضروري نديروا واحد البنود في الكونطرا باش نحميو راسنا. مثلا لا كلوز دو رينيغوسياسيون، الا تغيرت شي حاجه في الكونطرا نعطي لراسي الحق اننا نعاودو نتناقشوا عليها. بينال، الى شي واحد ما احترمش هذاك الشيء اللي كاين في الكونطرا كيخلص واحد لي بيناليتي ولا واحد لي دوماج، تعويضات زعما. كومبروميسوار، الى وقع بيناتنا ان كونفلي كنرجعوا لاربيتراج انترناسيونال. اي اخر حاجه باش نضمن لو بايمون نستعمل لو كريدوك ولا لو كريدي دوكيومونتير اللي هو احسن موين باش نخلصوا، حيت كيحيد علينا سيغتان ريسك نوتامون لو ريسك كوميرسيال بوليتيك ايتترا. فوالا دونك نمشيو دابا لي زاكسيون. دابا هضرنا على اشنو ممكن نديرو لي موين نستعملوهم، دابا اشنو هما لي زاكسيون اللي نقدروا نستعملوهم باش نحميو راسنا كونتر لي ريسك. الوغ لا بريفونسيون كونتر لي ريسك، دونك هو هادشي اللي هضرنا عليه دابا الفوق كامل. دياغنوستيك، كندير دياغنوستيك وكنشوف شنو هي الحاجات اللي خاصني نستعملهم باش ديك الساعه نحمي راسي. من بعد كاين سكون ابل لوتو كوفرتور. الوغ الا ما كانش مثلا واحد من لي بارتي داير اون اسيورونس، كندير اون اسيورونس باش نحمي راسي سوا كونتر لو بايمون لو نون بايمون ديال لو كليون، او بالنسبه للكليون يحمي راسو كونتر مثلا الا كان شي ريسك في لا ليفريزون ايتترا ديال السلعه ولا ديال لا مارشونديز اللي غيصيفط لك. دونك كندير هاد لوتو كوفرتور، صافي دير كنمشي لراسي كنخلص لاسيورونس على راسي باش كوم سا جو مو بروتيج كونتر سورتو كيما قلت لكم لي ريسك دو نون بايمون. الوغ لا فاكتوراج ولا كيتسمى اوسي لو فاكتورين، هي ملي لو فورنيسور كيكون خايف ان الكليون ما يخلصوش، الوغ كيدوز هذيك لا ريسبونسابيلتي دو ريكوبيراسيون دو بايمون لواحد لاجونس ولا واحد لونتربريز اللي كتسمى اجونس دو فاكتورين ولا اجونس دا فاكتوراج ولا انتربريز دا فاكتوراج اللي كتقدر تكون اون بانك ولا اون اسيورونس باش كتريكوبيري لينا هذاك لو بايمون bien sûr en contrepartie d'une commission. alors نشرح لكم من هاد لو شيما اللي عندكم هنا. دونك عندنا لو فورنيسور، عندنا لو كليون، وعندنا هاد لونتربريز ديال الفاكتورين اولا ديال لا فاكتوراج. اول اوبيراسيون هي لو كليون ايفيدامون كيتوصل بلا كوموند، كيدوز لا كوموند من عند لو فورنيسور بعدا. لو فورنيسور كيليفري ليه السلعه زائد لا فاكتور. Et troisièmement, donc يكون transfert ديال les factures. alors le fournisseur كيعطي la facture ديالو directement لهاديك l'entreprise ديال الفاكتورين باش هو يخرج من هاد l'opération ديال récupération de paiement. alors من بعد ملي كيدوز ليها هاد la facture الوغ شي مرات كتلقاو ان الفينانسمون كيدار من لاجونس ديال الفاكتورين، صافي كتخلص الفورنيسور ديك الساعه اون اتوندون تريكوبيري البايمون من عند الكليون. شي مرات ما كتخلصوش حتى كتاخذ لو بايمون. الوغ سا ديبون على لاجونس ديال الفاكتورين والفونكسيونمون ديالها. دونك هنا في هذا لو كا داير لكم ان لونتربريز كتخلص لو فورنيسور وديك الساعه هي كدوز ديريكتومون تعامل مع الكليون تاخذ من عنده هذيك لا كريونس. الوغ دونك كتبدا كتغولونسي، صافي دير كتصيفط لي دي زيميل كتقول لي دابا انا اللي مكلف انني ناخذ لو بايمون، ميرسي دو مو بايي ا ليشيونس. دونك كدير لي بحال دي رابيل. من بعد لو كليون ايفيدامون كيصيفط لو بايمون لهداك لو فاكتور صافي. دونك il s'acquitte. وهنا في الفينانسمون بيان سور غيدوز ليه لو بايمون زائد واحد لا كوميسيون غيكون خادها، كوميسيون اللي بها توسط ليه باش ياخذ لا كريونس من عند هاد لو كليون هذا. دونك وهذه طريقه مزيانه باش كنضمنوا راسنا اننا ناخذوا لو بايمون. دونك حنا كنخرجوا راسنا من لوبيراسيون ديال ريكوبيراسيون دو بايمون، كنخلصوا غير واحد لا كوميسيون هاد لاجونس تاع فاكتوراج وهي كتكلف باش تاخذ لينا ديك الساعه لو بايمون من عند لو كليون. فوالا نمشيو دابا لاسمايكس. دونك هذه اخر بارتي عندنا. ضروري خاصني نهضر لكم على لاسمايكس حيت فيها لاسيورونس ديال اي حاجه فيها كوميرس انترناسيونال. ودونك بيسكو شفناها ديجا في تكنيك جوريديك ولا سي جو مابيل بيان في لونفيرونمون وقيلا، عاد من بعد عاوتاني هضرنا عليها في تكنيك جوريديك، ودابا عاوتاني غنعاودو نهضروا عليها هنا ونعاودو نهضروا عليها في تكنيك لوجيستيك. دونك هاد لاسمايكس شنو هي؟ سي لا سوسيتي ماروكين داسيورونس ا ليكسبورطاسيون. الدور ديالها انها كتاسيستي لي زيكسبورطاتور اللي خاصهم مثلا دي زانفورماسيون، كتعطيهم دي زاسيورونس اللي كيحميوهم ملي كيتعاملوا مع دي بيي اترونجي ولا دي زونتربريز اترونجير، اي اون ميم طون كتاسيستيهم في الريكوفرمون. مثلا الا شي كليون اترونجي ما بغاش يخلصهم، دونك ديك الساعه كتعاونهم في لا ريكوبيراسيون دو بايمون وباش يمونطيو هذاك لو دوسي دو ريكوفرمون جوديسيير. حنا هادشي كامل غنهضروا عليه اون ديتاي دابا. الوغ لاسمايكس دونك عندها بليزيور اسيورونس. هادشي راه خديتو لكم من لو سيت ويب ديال لاسمايكس نيت براسها.
Alors, assurance crédit personnalisé. دابا هنا غنبداو نهضروا على لي تيب دو كريدي اللي كتبروبوزيهم هاد لونتربريز. علاش؟ لان شي مرات كيحطوها في ليكزامان كيقولك شرح لي شنو هي هاد كريدي بيرسوناليزي ولا شنو هو اسيورونس بروسبكسيون، دونك خاصكم تكونوا عارفينهم. دونك هاد الاول هذا permet de couvrir les risques liés au paiement. دونك كيحمينا هاد لاسيورونس ملي كنكونتراكتيوها كتحمينا contre le risque commercial قلنا ديال l'insolvabilité du client, risque politique catastrophique et de non-transfert PCT, et كتستعمل بالنسبة les entreprises industrielles et commerciales et de services aussi اللي عندهم un chiffre d'affaires à l'export كتر من 5 ديال المليون. داكوغ؟ دونك اللي عندهم اكثر من 5 المليون كيقدروا يكونتراكتيو هاد لاسيورونس كريدي بيرسوناليزي اللي كتحميهم كونتر سي ريسك. الوغ كاينه اسيورونس اخرى اللي هي اسيورونس كريدي سامبليفي. هاد لاسيورونس هادي elle couvre contre les risques liés au paiement حتى هي surtout le risque commercial وكتستعمل غير بالنسبه لي زيكسبورتاتور اللي عندهم ان شيفر دافير قل من 5 المليون ديال الدرهم. دونك هنا اكثر من 5 المليون درهم، هنايا قل من 5 المليون ديال الدرهم عندهم كريدي سامبليفي. الوغ لاسيرونس بعدا كتحسب على حساب هاد الشيفر دافير وعلى حساب لا ناتور ديال لو ريسك. الا كان ان ريسك الفي بيان سور لاسيرونس ديما كتكون كثر، ما حد لو ريسك يتزاد ما حد لاسيرونس كتزاد، ما حد لو ريسك يقل ما حد لاسيرونس كتنقص. دابا assurance crédit à moyen terme هذا il couvre les risques de paiement relatifs à une échéance longue. alors كما شرحت لكم قبيله هذا بحال نقولوا assurance ديال le risque extraordinaire. alors هذا ما حد عندنا ان ريسك كبير لان غنتعاملوا مثلا في واحد لا لونغ دوري قلنا 2 ans et plus. دونك بيان سور هاد لاسيرونس خاصها تكوفري لنا هذيك الموين تيرم كامل، صافي دير هذيك لا دوري كامله، لان لو ريسك يكون كبر. ما حدنا كنتسناو كثر باش ناخذوا لو بايمون، ما حد لو ريسك يتزاد. يعني لو ريسك يتزاد كنقصد به ان ماشي ديما لو كليون فديك لا دوري ملي غتسالي غيكون عنده اسي د ليكيديتي، يعني كيكون لو ريسك كبير. دابا عندنا assurance prospection. هنا ملي كتكون اون انتربريز كتبروسبكتي وكتعامل مثلا مع واحد لي كليون بوتونسييل واحد المده وهي كتناقش معاهم وكدير ديك لا بيريود بري كونتراكتويل. الوغ كاين ريسك ان في الاخر لو كليون فينالمون ما غاديش يشري من عندنا، الوغ لاننا اونغاجينا دي فري ديجا، مثلا لي ديبلاسمون ديال لي كوميرسيو، l'envoi ديال لي زيشانتيون ايتترا. دونك هذيك الساعه حنا اونغاجينا دي فري، باش ما كنضيعوش في هذوك لي فري اللي اونغاجيناهم كتعوضنا لاسيورونس. الا بيان سور كونتراكتينا هاد لاسيورونس بروسبكسيون كتعوضنا ب 50% من هذوك لي فري اللي استعملناهم في الاول. دونك ديجا 50% كترجع لينا، راه سي با مال باش كنعوضوا هذوك الخسائر من واحد الكليون اللي ديجا ما خداش من عندنا، ولا واخا ما ياخذ من عندنا هذوك اللي لا بروسبكسيون اللي درناها ما تمشيش هكاك. فوالا دونك نمشيو دابا الاسيورونس فوار اكسبوزيسيون. هادي كيستعملوها لي زونتربريز ولا لي زيكسبورتاتور اللي كي اكسبوزيو السلعه ديالهم ولا لي برودوي ديالهم بزاف على برا، دونك في لي فوار انترناسيونال ولا في المعارض الدوليه. دونك ديجا كيستعملوا دي فري يعني ديال ديبلاسمون ديال الناس، ديال ليكسبوزيسيون ديال السلعه باش كيصيفطوا السلعه اللي غي اكسبوزيوها في هذاك المعرض على برا. دونك هنايا ملي كتكون هذيك لاكسيون كوميرسيال ما عطاتناش واحد الريزولطا، يعني دينا السلعه لبرا وما تباعتش لينا ولا اكسبوزيناها برا وما خداتش اون اتونسيون، دونك ملي كنبغيو نرجعوها مثلا المغرب كيعوضونا على الاقل في 50%. دونك سكي بيان كما قلت لكم ديجا كتعوضنا في 50%، راه ماشي بحال تكون عندك خسائر ديال 100%. الوغ دابا نمشيو للريكوفرمون جوديسيير. الوغ لا سمايكس عندها اوسي الدور ديال انك الا ما خديتيش البايمون ديالك تقدر تدفع ليها ان دوسيي باش دير لك هي الريكوفرمون جوديسيير ديال هذيك لا كريونس اللي عندك من شي كليون ما بغاش يخلص. دونك هاد السيرفيس ريكوفرمون كيفاش كتفونكسيوني هاد لا سمايكس؟ كتفونكسيوني بحال هكا. الوغ في الاول كنعطيوها لا ريسبونسابيلتي انها تكلف لينا بالريكوفرمون. ريكوفرمون هي لا ريكوبيراسيون دو بايمون من عند واحد الكليون اللي انسولفابل اللي ما بغاش يخلص. دونك كتبدا هي في ديك لوبيراسيون. الوغ اول حاجه كديرها كتبدا بلي رولونس تيليفونيك، صافي كتبدا كتصل بهذا الكليون كتغابلي ليه لا دات دو بايمون، كتقولي الله يخليك راه وصل له ليشيونس دو بايمون، ميرسي دو نو بايي، راه انا اللي غنتكلف بلو دوسي دابا. ايفيدامون هادشي كامل كيكون ادمينستراتيف، انا غير كنشرح لكم دابا الطريقه كومون سا فونكسيون. دونك كتبدا كتغولونسي، كتصيفط ليه في دي ميساج، تصيفط ليه في دي زيميل، زعما كنقصد دي زيميل سورتو.
كتصيفط ليه من بعد الا ما بغاش يجاوب كتصيفط ليه دي lettres de mise en demeure. Ça veut dire بحال des avertissements. Alors avec accusé de réception, ça veut dire ملي كنصيفط ليه واحد الورقه خاصو يسني ليا فيها وكاشي ليا كوم كوا توصل بها. الوغ اغلبيه الاحيان لي كليون ما كيبغيوش يسنيو هذيك الورقه ما كيبغيوش يكاشيوها باش ما يبينش لك انه توصل بها باش ما يخليش على راسو الحجه. ولكن كنصيفطوا ليه دي ريبريزونطون كنصيفطوا ليه كنبقاو نصيفطوا ليه الناس نصيفطوا ليه في ليلات حتى كيسنيها ولا حتى كيمل وكيخلص. دونك فينالمون الا ما بغاش هذا زعما يخلص ابخي هاد لي ليتر كاملين صيفطنا ليه ديال ميزون دومور on se déplace directement chez l'importateur. الا ما بغاش يخلص اوسي كندفعوا ليه ديك الساعه الدوسي ديالو للمحكمه. ولا المحكمه بيان سور il va intervenir فيها لو droit international ما ينترفينيش فيها لو droit marocain. داكور دونك كنبقاو متبعين لو دوسي حتى كناخذوا ديك الساعه زعما لو بايمون ديالنا بيان سور موينون ديك الساعه دي بيناليتي اوسي. Alors, il ما كانش هاي كتبت لكم هنا sans réponse de l'importateur mettre en place un plan de recouvrement judiciaire. Judiciaire ديما كنقصدوا به le recours à la justice. ديك الساعه ما بقيناش في لاميابل هنا ولينا في جوديسيير. ça veut dire ولينا في المحكمات ولينا في القضاء etc. ديك الساعه هو اللي غادي يحكم. Voilà, donc merci pour votre attention. Inch'Allah, في la vidéo suivante غادي نحط لكم des examens de fin de formation ديال هذا الموديول نيت ديال البايمون. نشوفوا شويه ديال l'application ولا شويه ديال les exercices في هذا الموديول هذا qui est purement théorique. Voilà, donc à bientôt Inch'Allah. Merci beaucoup pour votre soutien et à bientôt Inch'Allah.